السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير. فيديو جديد، تحليلات جديدة. غادي نتكلموا على بسمة بوصيل، وسمعوا مزيان هاد la vidéo لا جازيكم بخير. donc تنشكر بزاف المغاربة الاحرار والناس اللي دافعوا على المراة المغربيه. خرجت هذيك الموسخه جالسة تتعاير في لالاها المراة المغربيه. donc دابا انا هاد الفيديو اللي غادي نديرها، والله العظيم سامحوا لي، vraiment غادي واحد التحليلات خصكم تعرفوا واش كاين وصافي. بسمة بوصيل دابا هي عاد خرجات تتكلم على الطليق ديالها تامر حسني. هذه شحال من عام هما مطلقين؟ عام، عامين، عاد دابا تخرجتي وتتكلمي تقولي ايوا كي كان. وانا غادي نشرح لكم علاش. الا بغيتو تعرفوا الحقيقة زعما vraiment تحليلات وهادشي اللي كاين، السيدة منين تزوجت بتامر حسني هو بين لها الحب ديالو ليها، يعني عشقها، بغاها من داك الرفيع. donc لالا ولدتي بنتك الاولى، ولدتي بنتك الثانيه، ايوا حبيتي ولد، ها حبيتي تجيبي ولد ياكي؟ OK، هذه 13 سنة نتوما مزوجين وتنشوفوك يعني سعيدة في حياتك وتتباهاي وتتخرجي تقلبينا في عينيك. انا ديك الهضرة اي حاجة تيخرجها هو، فيلم ولا اغنيه، انت الاولى ال fans، انت الاولى اللي خارجه. اختي راه حنا شفنا هادشي بعينينا، ما تضحكيش علينا لا جازيك بخير. انتيا كنتي تبغي راجلك وكنتي تهجوت بتامر حسني اللي تيموتوا عليه البنات. ها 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 اه شفناه اختي، شفناه كي تتباهاي، شفنا هادشي اختي، ما تضحكيش علينا الله يجازيك بخير. ولا لا دابا منين تامر حسني طلعتي لي في الراس هذيك الغيرة وداروك انتي الاولى من النساء اللي تيغيروا. ايوا اختي راجلك هو فنان وتشهر عادي اختي، اي فنان في هذا العالم الدريات تيكونوا معجبات، واخا يكون مزوج ولا كيف ما كان تيكون هذوك fans يتصوروا معاه، يتسلموا عليه، يعنقوه. صافي اختي مالكي؟ ياك ما مشاش معاهم؟ ايوا دابا عاد بان لك نرجسي وبان لك بو عيالات وزيد زيد. وعلاش هاد الدريات عاد بان لها بو عيالات؟ حيت صافي فقدت الامل، عند بالها راه دايرة ليه ثلاثة ديال الاولاد وراه غادي السيد يتم جاي يجري وغادي يقول لها سامحي ليا وهادي. لا لا اختي، راه الغلطة جاية منك انتيا، انتي اللي خاصك تسكتي، وراه عادي انتيا مزوجه فنان. و كاع ما دابا التحليلات اللي درنا عليك راه كاع ما دابا غاديش تفلتي، والله الا فلتي. donc لا لا صافي تزوجتي بهذاك الراجل وتيبغيك تيموت عليك صافي، وقلت ما نعرفش واش نتي ولا الناس قالوا بلا راه ما بغاكش زعما تغني وداك الشيء. علاش ما باكش تغني؟ باش تبقاي زعما تكوني معاه فيما يسافر ولا اي بلاصة تكوني معاه، ما تكونيش نتيا مشغولة، ما تكونيش تمشي تغني او تمشي ما عرفتش فين، ما تلاقاوش، تشوفوا مرة في الشهر وداكشي. لا صافي. لحقاش هو تيبغي مراتو، باغي تكون حداه في جنبو الى اخره، وخلاك ديري مصممات عارضات ازياء وداك الشيء. اختي علاش الناس يقولوا راه ما خلاكش ديري والو؟ لا لا، خلاك تخدمي، خلاك ديري العاقه. لا اختي ما نكذبوش على السيد، واش راه هو مسكين اللي قهرتيه بهاك الغيرة ديالك وما نعرفت شنو، ومنين شفتيه ما رجع ما حتى حاجة، لانه هو ما داير والو. وراه انتيا لالا انتيا بغيتي تخايلي ولا ما نعرفت شنو. انا بعدا تيبان لنا calme، يعني ما عمرنا شفنا تيترمى للدريات ولا شي حاجة. راه هما الدريات اللي تيترماو عليه. شنو بغيتي يدير؟ بغيتي يختفى؟ ويتفرجوا فيه، صندوق الاغاني، ودخلوا لنا الفلوس، وحتى حدا ما تقرب. ايوا ديك الساعة لا بغى يتزوج عليك ولا اي حاجة، وكنا دايرة بشحال هادي راه 13 عام انتي دايرة لي 3 ديال الولاد. وحشمي حشمي لالا، وانتي دابا خرجتي على راسك. ودابا بغيتي تقفقفي، قلتي ما فيش ركوع، ما فيش ركوع. حاسه براسك يا لالا، حاسه براسك صافي. السيد طلعتي لي في الراس. واحد تكوني ست بيت وتكوني داخله سوق راسك. وراه لابد الدريات غادي يحسدوك، ترى مع تامر حسني راح شوفي بنات بلادو حسدوك. باش تيشلضو فيك. ايوا راه عندهم الصح دوك الناس اللي خرجوا وقالوا لك حتى دابا عاد خارجه تخرجي الاسرار الى اخره. حشومه، المراة ما خصهاش تخرج الاسرار ديال الراجل، هذاك الشيء بقى بيناتكم. الصراحة تقال، هو راه عندك معاه 3 ديال الوليدات، لابد ما غادي يشوفوا ولادو. يعني ما غادي تلعبوا cache-cache، انت ما تبغيش تشوفيه هو ما بغاش يشوفك. حشومه هادشي اللي درتي، والله حتى حشومه بالله، حشومه وعيب وحرام. ايوا اش غنقول لكم، هذا هو المشكل ديالها. صراحة ما تقولوش صافي تعطوها هي، زعما تقول راه هي زعما اللي عندها الصح. لا لا، هي اللي غالطه، هي اللي غالطه صراحة تقال. وما حشمات ما تحيات، قالت لك خرجات تقول لك زعما تقول زعما الا تزوجت زعما مرة ثانية خاص داك الراجل اللي يكون يصلي ويصلي قدامها، تشوف يصلي قدامها ويخاف من الله. ايوا لا لا، انتي بغيتي تلبسي العصري وتكوني مقزبه، وتي دابا الراجل اللي تيصلي وهذا غادي يشوفك تلبسي هذاك اللبس، غادي يشوفك تدوري هوك وهوك وتمشي الحفلات والسهرات، يقول لك بيتك ولادك كوزينتك. هذاك اللي تيصلي تيخاف من الله، يقول لك الدار كوزينه، ما تنعرف لا صحاباتي لا عيد ميلاد لا حتى وزه، فهمتي؟ ايوا عاوتاني غادي تقولي غتغوتي تمايا، اشنو بغيتي يا لاله؟ وفشوك بزاف والديك، اش بغيتي من الراجل؟ وهادشي دابا خرجتي على راسك، كون عا بقيتي مع تامر حسني غتكوني بخير وعلى خير. غتقولي صبرت ليك انتي مشي مع الدريات 13 عام، وتجي راه عاد شوفي غير في السنة الاولى، العام الاول يخونك غادي طيري من المقله. انتي 13 عام، 13 عام. نوضي تقعدي، نوضي. تنشوفك لالا تتباهي وفرحانه وانا وتبعكي وهذاك. دابا عاد بان لك لا شمكار، عاد بان لك بوعيالات. لا حول ولا قوة الا بالله. Bon شنقول لكم، donc صافي هذه هي التحليلات عليها، وما نطولش عليكم. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.